كاس افريقيا، المجموعة تاع المغرب جاتني بحال ديك القرعة اللي كندير فاش كنكون لاعب بلاي ستيشن. هذه هي مجموعة الموت تاع الضحك. داك الزهر اللي كان عند تونس طاح عليه القجع، مشات الهيبة تاع مواجهة اسبانيا والبرتغال وكرواتيا. انا كون جاو عليا هاد المجموعة هادي نلعبوا غير بالمنتخب النسوي ولا النواة تاع الطاوسي. والمشكل انا خايفها من ديك تنزانيا. اجي هذيك الكونغو واش من العائلة شتا ديما لاصقه فينا. دابا الا غلبنا الكونغو وتعادلنا مع زامبيا غير نخرجوا للزنقه ياك. هاد الكاس هذا تاع عندك غتفوز، ما عندكش ما غتفوش. باينة غنديرو كلشي نجيو حتى لل finale وغتصدمنا مصر. كاس افريقيا الكوت ديفوار هاد العام ماشي طحنا مع مجموعة في المتناول، هاد العام راه طحنا في هوته bricole خفيف ظريف. عندك كتكون شي كاميرا خفيه. كونغو ديما لاصقه فينا غادي نسلخوها، وزامبيا راه في الجيب، وتنزانيا غنكملوا بهذيك 9 النقاط. ندوزو متصدرين المجموعة، نطيحو مع مالي، نقصروا معاهم على ديك 2-0، واحد الزياش والثاني العدلي. نلقاو راسنا في الربوع ولقاو الكاميرون كتسنى فينا تما. واساسا اخر مرة غلبناهم غير بالدراري ديال البطولة 4-0. ايطو هاد العام غادي يريح ويتفرج ليا في القجع. النصف غادي نطلعوا تايقين في راسنا، غنساو النية. نيجيريا غتصدمنا في الشوط الاول ببيت، الركراكي غادي يشارجي واحد 10 دراهم ديال النية وغادي يفيق الدراري. نصيري بالراسيه غيجيب التعادل، غيدخل حارث بديل غيجيب لنا بيت الفوز في الدقيقة 80. تاهلوا لل finale، الحلم غادي يكبر ويقرب، ولكن الصدمة مواجهة مصر غادي تركب فينا الرعب. القجع غادي ينزل عند اللعابه وغادي يقول لهم كاع العقد ديال الكره المغربية حليتهم، هاد العقدة ديال مصر بين يديكم بينوا ليا. الدراري داخلين شارين، الدقيقة 10 اوناحي غيدخلها في الشبكة، وقبل ما يسالي الشوط الاول حكيمي غادي يماركي coup franc وغادي يسالي ال finale ب 3-0، وغادي نحكموا الكره الافريقية هاد العام و2025. تيقت ياك وفيق نوصل خدمتك.